السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو حكمل معاكم شرح بقية دروس الوحدة الأولى من كتاب الإنجليزي للصف الأول الثانوي الفصل الدراسي الثالث. قبل ما أبدأ بالفيديو بتمنى من كل اللي بيشاهد الفيديو إنه ينزل أسفل الفيديو ويشترك معي في القناة. ونبدأ بسم الله بنمبر 9 وهو reading. reading أي القراءة. before reading قبل القراءة. Question number 1. Have you ever heard of Murphy's Law? هل سبق وأن سمعت عن قانون مورفي؟ Find out if any of your classmates know about it. ابحث إن كان هناك أي من أصدقائك في الصف يعرفون عن هذا القانون. Number 2. Read the article and underline all the sentences that talk about something that went wrong. اقرأ هذه المقالة وضع خطاً تحت جميع الجمل التي تتحدث عن الأشياء التي حصلت بصورة خاطئة وغير متوقعة. Question number 3. Write a sentence to state what the writer is trying to say. اكتب جملة لتوضح ماذا يحاول الكاتب أن يقول. في هذه المقال سوف نتحدث عن Murphy's Law، عن قانون مورفي. You invite your friends over to watch a final football match on TV. أنت قمت بدعوة أصدقائك لتشاهدوا المباراة النهائية على التلفاز. There are plenty of juices in the refrigerator. كان هناك الكثير من العصائر في الثلاجة. You have bowls filled with your favorite snacks on the table. أنت لديك أيضا أطباق ممتلئة بمختلف السناكس الذي تفضله على الطاولة. And you are all set to watch the big match. وجميعكم جلستوا لتشاهدوا المباراة الكبيرة. You turn on the TV set. قمت بتشغيل التلفاز. And all you get are fuzzy images on the screen. وبعد أن أشعلت التلفاز وجدت أن الصورة ضبابية على الشاشة، أي أن الشاشة غير واضحة. Could this be Murphy's Law at work؟ هل يمكن أن يكون هذا قانون مورفيز يعمل الآن؟ Murphy's Law state. إذن ما هو قانون مورفي؟ ينص قانون مورفيز If anything can go wrong, it might go wrong. إذا كان هناك أي شيء يمكن أن يكون خاطئاً، هو ربما فعلاً يكون أو يصبح خاطئاً. Similar situations occur all the time. حالات مشابهة تحصل طوال الوقت. When you are in a hurry to open the door and you try several keys on the key ring. عندما تكون بعجلة من أمرك لتفتح الباب وتقوم بتجربة جميع المفاتيح الموجودة في الحلقة المفاتيح. The last remaining key is usually the one that works. آخر مفتاح يتبقى هو غالباً ما يعمل أو ما يفتح الباب. When you're late meeting your friends and they're all waiting for you at the mall. عندما تكون متأخراً لمقابلة أصدقائك وجميعهم ينتظرونك في المول. All the traffic lights are red. تكون جميع الإشارات حمراء. When you get in a line at the supermarket, you find you've chosen the slowest one and it just doesn't move. أيضاً عندما تختار الطابور في السوبر ماركت عند المحاسبة، تجد أنك اخترت أبطأ طابور الذي لا يتحرك. Is this bad luck or coincidence؟
هل هذا سوء حظ أم صدفة؟ According to British physicist Robert Matthews, it's neither one nor the other. وفقاً للفيزيائي البريطاني روبرت ماثيوز، لا هو سوء حظ ولا صدفة. He explains that our selective memories tend to remember the bad episodes more readily than the things that usually work out. هو وضح أن ذاكرتنا دائما تتذكر المشاهد السيئة أكثر من الأشياء أو المشاهد الجيدة. Also, the law of probability is more against us than in our favor in many situations. أيضا قانون الاحتمالية هو في الغالب يكون عكس وضد ما نفضله في الكثير من الحالات. For example, مثلا, in the supermarket with 5 cashiers, the chances of getting the fastest lane are 20% and 80% for a slower lane. في السوبر ماركت هناك 5 كاشيرات أو محاسبات. فرص حصولك على الطابور السريع أو الأسرع هي 20%، و80% هي للطابور البطيء. Matthews became a popular scientist when he proved that a piece of toast doesn't necessarily fall on the floor on the buttered side. ماثيوس أصبح عالماً معروفاً عندما أثبت أن قطعة التوست ليس من الضروري أن تسقط على الأرض في الوجه المدهون بالزبدة. BBC television gathered 300 people to throw pieces of buttered toast up in the air and observe on which side they fell. قناة البي بي سي التلفزيونية جمعت 300 شخص لكي يقوموا برمي قطع التوست المدهونة بالزبدة في الهواء ويراقبوا في أي جهة تسقط. Half fell on the buttered side and half did not. نصفها سقطت على الجزء المدهون بالزبدة والنصف الآخر لم يسقط على الجزء المدهون. Just remember that you cannot blame Murphy's law for everything that goes wrong. تذكر دائما أنه لا يمكنك أن تلوم قانون مورفي لأي شيء يحصل معك بصورة خاطئة. If the hot water runs out while you're taking a shower, it's probably because the hot water heater needs to be fixed. إذا نزلت عليك ماء ساخنة بينما كنت تستحم، هذا ربما بسبب أن سخان الماء يحتاج إلى إصلاح. If you miss the bus and are late getting to school, it's probably because you did not wake up early enough. إذا ضاع عليك الباص وتأخرت على المدرسة، هذا ربما بسبب أنك لم تستيقظ مبكرا كفاية. And if you lose all your files on the computer, let's be honest, it's your fault for not having a backup of your files. أيضا إذا فقدت وخسرت جميع الفايلات والملفات على الكمبيوتر، لنكون صادقين معا، إنه خطأك أنت لأنك لم تأخذ نسخة احتياطية لهذه الملفات. Captain Edward A. Murphy. Captain Edward A. Murphy Jr. was an engineer at Edwards Air Force Base in the United States. كابتن إدوارد مورفي كان مهندساً في قاعدة السلاح الجوي
في أمريكا. In 1949 في عام 1949 he was working on a machine to measure the heartbeat and breathing of pilots. في هذا العام كان يعمل على آلة لقياس ضربات القلب وتنفس الطيارين. But something was malfunctioning in the equipment as the result of human error. لكن كان هناك خلل في الجهاز نتيجة لخطأ بشري. Murphy blamed the lab technician and said, if there is any way to do it wrong, he will. قام مورفي بلوم فني المعمل وقال: إذا كان هناك أي طريقة لفعله بشكل خاطئ سوف يفعله. One person's failure can bring a whole project crashing down. فشل الشخص الواحد يمكن أن يؤدي إلى فشل المشروع بالكامل. And Murphy's view was that some failure or something negative will typically happen. وكان رأي مورفي أن بعض الفشل أو الأشياء السلبية سوف تحصل. Murphy's phrase became popular in all areas to explain the failures of everyday things. عبارة مورفي هذه أصبحت متداولة ومعروفة في جميع الحالات التي تفسر الفشل الحاصل في كل يوم. ننتقل إلى after reading. بعد القراءة answer the questions about the reading. أجب على الأسئلة الخاصة بالقراءة. Question number 1. What does the example of the final football match illustrate? ماذا كان يوضح مثال مباراة كرة القدم النهائية؟ تعبر عن ماذا؟ It illustrates that bad things seem to go wrong at precisely the wrong time. توضح أن الأشياء السيئة تبدو أنها سيئة أو خاطئة بالضبط في الوقت الخاطئ. Question number 2. What does Murphy's law state? على ماذا ينص قانون مورفيز؟ If anything can go wrong, it will go wrong. إذا كان هناك أي شيء يمكن أن يكون خاطئا سوف يكون خاطئا بالفعل. Number 3. According to Robert Matthews, how does the law of probability work against us in the supermarket line? وفقا لما قاله روبرت ماثيوز، كيف يعمل قانون الاحتمالية عكس ما نريد في طابور السوبر ماركت؟ Because the chances of getting in the fastest lane are not that high. لأن فرصة الوقوف في الطابور الأسرع أو الحصول على الطابور الأسرع هي ليست مرتفعة. For example, مثلا if there are 5 lines، إذا كان هناك 5 طوابير، our chance of getting a slower lane is 4 out of 5 or 80%. فرصتنا للحصول على الطابور الأبطأ هي 4 من 5 أي 80%. Number 4. Why did Matthews do the buttered bread experiment? What did it show? لماذا قام ماثيوز بعمل تجربة الخبز المدهون بالزبدة وماذا أوضحت هذه التجربة؟ He wanted to show that although people think that bad things always happen, things happen according to the law of probability. هو أراد أن يوضح بالرغم من أن اعتقاد الناس أن دائما الأشياء السيئة هي التي تحصل، إلا أن هذه الأشياء تحصل وفقا لقانون الاحتمالية. ننتقل إلى discussion المناقشة. Question number 1. Give examples of Murphy's law using your own experience. أعطي أمثلة عن قانون مورفي مستخدما تجاربك الخاصة. He wants to say
that one person's problem would cause a big damage. يريد أن يقول في قانون مورفيز أن مشكلة شخص واحد ربما تسبب في تلف كبير أو مشكلة كبيرة. مثلا for example, if I drive recklessly, I will cause a big accident. إذا كنت أقود السيارة بتهور يمكن أن أتسبب بحادث كبير. Number 2. Do you believe in Murphy's Law? Why or why not? هل تعتقد صحة قانون مورفيز؟ لما ولما لا؟ Yes, I do. I totally agree with his opinion because one mistake could cause a disaster. نعم، أنا أوافق بالكامل مع رأيه، لأن خطأ واحد يمكن أن يتسبب في كارثة. وبانتهاء هذا السؤال أكون قد وصلت إلى نهاية الدرس ونهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو واستفدتم منه انزلوا أسفل الفيديو اضغطوا على زر اللايك ولا تنسوا أن تشتركوا معي في القناة وتفعلوا جرس التنبيه، وشكرا.